مرحبا وأهلا وسهلا فيكم من جديد. وصفتنا لليوم محاشي بناء على طلب أحد الأصدقاء. طبعا نحن ساوينا قبل محاشي يعني موجودة على القناة، بس أنا ساويت بهاي الطريقة لأنه طلبوها منا أصدقاء ألمان دجاج بناء على طلبهم. فهلا رح نبلش بخطوتنا الأولى. في عندي باذنجان يابس، رح أغمره بالماء واتركه لحتى يغلي شوي، بعدين بصفيه. صفيتهم بالمصفاية، طبعا صايرة كتير طرية. وفي عندي كمان ورق العنب مغسولين. بالنسبة للحشوة في عندي بصل وحتى صدر دجاج. عندي 3 كاسات من الرز المصري. رح نضيف الرز، بعدين رح أضيف تقريبا ملعقتين من دبس البندورة والتوابل. ضفت ملح وفلفل أسود وكمان نعناع، فلفل أحمر، كمون، وما ننسى الثوم. ما ضفت غير هدول بس. وكمان راح أضيف زيت. ورح نخلطه بشكل كتير منيح. رح أضيف كمان تقريبا ملعقة كبيرة من دبس الرمان. كتير بحب دبس الرمان مع المحاشي، يعني أبدا ما بستغني عنها. وبرجع بخلطهم. فإذا رح نبلش مع أول حبة باذنجان. رح أحشيها بس إنه بحيث ما رح كتر الحشوة، يعني تقريبا رح أعبيها نص أو 3/4، لأنه أثناء الاستواء بتكبر حبة الرز. فإذا كانت مليانة بتصير شكلها مو كتير حلو، ولحتى ما تطالع الرز بعدين لبرا.
بالنسبة للمرقة مي مغلية، راح ضيف كمان دبس البندورة تقريبا 3 ملاعق، بالإضافة للملح، فلفل أسود، وكمان نعناع وثوم، وكمان دبس الرمان. بعد مرور ساعتين، طبعا أنا تركته على الغاز لمدة ساعتين تماما، وعلى درجة حرارة جدا خفيفة. هذا الصحن رح يروح للألمان، وهذا هو الشكل النهائي. بتمنى الفيديو يكون عجبكم، وانتظروني بفيديو جديد.